Alors, rebonjour mes amis. أنا ديما بحذا صاحبتي أمال وقعدنا كوم احنا كو دي فام نحكيو على المشاكل متاع النساء. فهمتني يا أخي؟ أنا واحدة منهم قالت لي أنا نخدم. قلت لها وراجلك شو يعمل؟ قالت لي راجلي راقد. قلت لها يعطيه مرقد إن شاء الله. كيفاش راقد؟ قالت لي أيوه يا رجال هو كان يخدم ومن بعد قال لها ما لقيتش خدمه. فهمت؟ مي سي غراف، سي با بوسيبل. جايبه 3 صغار المراه وهي صغيره مازالت كي نغزر لها انا صغيره. قالت لك راجلها قاعد في الدار. يا اخي انا قلت لها مي سي نورمال قاعد في الدار بيسكو انت تخدم دونك ما عادش يلوج على الخدمه. هاي حب كان هو قاعد وانت تدخل في الفلوس وهي تكلت. فهمت؟ دونك لا ما عاودش. دونك فوالا معناها هذايا سي ان بروبليم راهو موجود بارتو، موجود بارتو. ولات دو بلوز ان بلوس استسهلوها الرجال نساهم تخدم وهما قاعدين في الدار. فهمت؟ ويطلبوا في المطالة طلبات الصباح تاع الصباح، طلبات تاع العشية، وطلبات تاع الليل عاد مش لازم نحكيو فيهم. فهمت؟ يلزمها المرأة تكون ديسپونيبل. شنو هذا؟ سي فريمون سي انكرويابل. الله غالب عليهم هالرجال تاع توا ما يقدروش المرأة مسكينة شارع ودار. يلزمها من بعد تروح وتدخل الكوجينة وتدبر شنو اللي وشوف عاد تلقى القضية ولا ما تلقاش، خاطر هو راقد ما مشاش يقضي. فهمتي؟ يمشي يقضي على الأقل، ما يمشيش يقضي. قتلك هي تقضي ما عادش تقضي. فرغ له الفريجيدير، فرغ الفريجيدير خليه يلوج على عند شكون وين يتعشى. قول له يمشي يتعشى عند امه ويجيك من بعد عمل له شامبر سيباري. انت تعبه خاطر مش هكا يا مدام. والله شيء سي تريست. شكون كان يقول اللي رجال تشد الدار ونساء تخرج تخدم؟ شكون كان يقول ان 2021 فريمون؟ والاخرى مقابلتها قالت لك تلوش في راجل. يا اخي هاك تشوف الراجل باش يحطك تخدم وهو باش يمرقد. توا سي نورمال سا؟ نو سي با نورمال. فهمت؟ مانيش نصور فيكم راه نصور في روحي. دونك فريمون انا فريمون جي دو لا بين بور سي ان بلوس 3 انفون. قلت لها يزي ما عادش تجيب الصغار سا سوفي بعدها. Vraiment, c'est un problème social qui est à discuter. Alors, أنا مو بتعرفوني je suis féministe. فهمت؟ c'est malheureusement la vérité. Sans la femme, l'homme n'est rien. المرأة قالت هذيك هي الحقيقة. بلاش المرأة الراجل حتى شيء. أيوه حتى كان جاو يستعرفوا. فهمت؟ d'ailleurs les chefs pâtissières في تونس هنيا كلهم نساء، واللي يخدموا معاهم كلهم نساء. فهمتي علاش؟ ثم رجال تنجم لا بلوبار سي دي فام. وكي تجي تقرا التاريخ نتاعهم تلقاه elles se sont faites toutes seules, elles se sont battues, elles se sont retrouvées seules. شمروا على يديهم وخدموا ويعطيهم الصحة بارك الله فيهم. فهمت؟ فلا توا قاعدين يقدوا في البريك الدنوني. فهمت؟ هيك قاعدة تقد تحل في البات، تحط الحشو وتحط في البلاتو، يندبوا على ايامهم. وهو الاخر يشخر قال شنو رمضان. هاي قالت له امشي يخدم، قالها ما ثمش خدمة. ايه سي شو والاولاد لي 3 انفون اللي كيف يراو بوهم هكا راقد في الدار، شنو هو ليكزامبل اللي ياخذوه؟ سي كوا ليكزامبل؟
hein, du père le dormeur et la mère qui travaille en dehors de la maison. فقعد تخدم في دارها رايدة متهنية بروحها وبالمستقبل ولادها، تخرج تشمر على يديها، هو موش عيب. أما quand même quand c'est le couple quand même c'est mieux. فهمت؟ الاخرى قالت لي سي تيلمون تريست. اسمع عياري بونجور اسمع. اسمع دبيش قالت لك لا فام سون سور توت سول سون زوم. كلهم قالت لك قالت لك هاكا مولات المول. قالت لك بالحق تخرج معناها هي نجحت من غير راجل معاها. كان جاي عند راسها راهو يسرق لها في الفلوس. بيان سور سي لا فيريتي. شنو يا اخي ما نعرفش، اعطيني ما عنديش. هاي خلي انت هذه مره هذه مره ذات. ديما يتخابك كي تخرج تخدم. اللي هو نورمالمون المراه كي تخرج تخدم لو بلوس اللي تاخذه il est pour ses besoins personnels. الحاجات اللي هو ما يوفرهم ليش تشريهم هي. فهمت؟ للروحه. هو سي با سا دو تو. سي كيس كي سباس مالك الفلوس وين ماشيه؟ الفلوس وين ماشيه اللي تربحهم انت؟ للرجال. هايك هي تعرف. فهمت؟ هات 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 يستسهلوها. فعود يعلموهم يخدموا. فهمت؟ دونك هذه قالت لك، هذه اللي قدامي قالت لك تحب على راجل. يا بنتي خذ راجل يخدم. انجدوا ولا نجدة اش تخدم؟ كان ما يخدمش صيب عليك. فهمت؟ دونك قالك وحده اسمع قالت لك لوم اي باغ ناتور ايغويست ابخي موا سي لو ديلوج. قالت لك الراجل من الاول الدنيا يخمم كان في روحه. اي اناني. فوالا ريت البنات يترشقوا معناها انا اكبر منهم. الراجل اناني يحب كان روحه ويظهر له يحب روحه مرتاح. يحب روحه مرتاح. شنو اخر؟ المراه هي اللي شاقيه والمراه هي اللي تعبه. فوالا فهمتوا؟ توا شيء فريمون. انا ندمت اللي عرست. لا قالت لك ندمت اللي عرست. شقولك وهي عندها 3 صغار. شافت روحها شارع ودار والفلوس كان مش هي تجيبهم ما يجيبهم حد. شكون باش يعطيها؟ ما تعمل كان على ذريعاتها. فهمت؟ تعمل كان على روحها. كل واحد يخمم كان في روحه في الدنيا هذه. فهمت؟ دونك لي ماش توا الجمعة الجاية الخصلة الجاية تو ينقصوا خاطر مازلت كي عملتهم جدد. فهمت؟ اما كيف نعاود نغسل يبدا بلو واحد خاطر مازلت كي عملتهم. فهمت؟ يعيشك يا مولا. دونك فوالا دونك حتى هايك مولات المول. فهمتي؟ قالت لك هي اللي تخدم وهي اللي تجيب في الفلوس والفلوس يجيو يقولوا لها اعطيني. فهمتي كيف لي هي جابتهم من السماء ما حطت صحتها هيك مسيكنه. ربي معاها وربي يشد لها في صحتها. هذه اسمى ماري امال. السماري قالت لك يا ربي يشد لك في صحتك. قالت لك يعيشك يا اسمى. Voilà, donc je tenais à parler de ça. Le problème, il est vraiment c'est social, fondamental. La famille, sans la femme, elle ne tient pas debout, à tous les niveaux. Bien sûr, ma chérie, Laïla Slema, merci Hind pour ce contenu très intéressant. Je suis heureuse que tu sois là pour sensibiliser les femmes. أنا مك تعرفني يا ليلى سلامة. قلت لكم je suis féministe et je défends les causes معناها qui sont mises de côté. معناها elles sont mises de côté. Non,
C'est très vrai ce qui se passe. Dans les maisons, dans les administrations, partout. La femme هي اللي تكلت. فهمت؟ معناها المرأة تكلت والراجل قتلك راقد. سي ان جون كوبل. قداش عمرك يا مدموزيل؟ قداش عمرها؟ ميم با 40 ans. راجلها راقد في الدار وهي تكلت. فهمت؟ Voilà, 3 enfants. Non, il faut que ça s'arrête là. Il faut que الرجال تقوم تتحلحز. يلزمهم يتحلحزوا. واحدة قالت لكم ربي يعينهم. قديش عمرك؟ 40. اي فهمت؟ تندب على ايامها 3 صغار شي ربيهم لها ومازالوا عاد ما كبروش والطلبات. اي 3 سنين و4 سنين تسمعوا و10 سنين مازالوا عاد ما دخلناش فيه. اشري لي سبيدري اشري لك الحاجه واشري لك لاباري واشري لك الجو درا شنو واشري لي. ما تشري شيء. قل له كي تخدم تشري ما تشريلوش. علموا شنيا الفلوس تجي بالخدمه. فهمت؟ سي à la naissance راهو qu'il faut apprendre ça. À la naissance. ربي يعينكم يا بنات. Vive la femme tunisienne. Je vous aime. Bisous.